بهار وجلسين وصلهم يانيس عند هيسريت، دخلوا عندها وبداو كيهضروا. قالت لها راه عادي بنتي انك تخاصمي مع والديك، راه كلنا كنطيحوا في هذا المشكل وعادي جدا. وبقاو كيضحكوا. قالت لها هيسريت كيفاش زعما كي دايرة مع الحياة وهذا، تبارك الله راه كبرتي ولا عندك ولد. وبقاو كيضحكوا. هما ينوضوا باش يديروا العشاء وهي تمشي مع جليسين. قالت لها غنعاونها. وبقاو كيهضروا هي وبهار. قالت لها بهار زعما راه داكشي زعما ماشي شي حاجة، غير حنا نتخاصمنا وصافي، ما بغاش يقول لها داكشي اللي واقع بيناتهم. وهما يمشيو يقول لجليسيت، قالت لها باش زعما البنت زعما بيناتهم مشاكل بزاف بينها وبين امها. قالت لها هي، وهي تقول لها جميلة تمني تكون كانت بهار هي بنتك الحقيقية. قالت لها راه حتى ميسن زوينة، راه بنتي حتى هي زوينة. بقاو كيضحكوا. وهي هنا كيبان معنا السيد الياس كيخاصم مع نورها. قال لي علاش وصلتي هاد البنت حتى لهاد المرحلة، كون دابا ما اتهمتوهاش كون كاع ما مشاتش. بقى كتصوني عليهم. قالت لها ما كتصوني عليها ما كتجاوبهاش، كتقطع عليها. هنا نورها مشات كتقلب ال sac ديال كوليسي لقات فيه الفلوس. قالت لها كوليسي فين جبتي هاد الفلوس؟ قالت لها راه ساكنة اللي عطاتهم ليا. قالت لها ساكنة فين جاو هاد الفلوس كاملين؟ قالت لها راه حيت بعد داك الذهب اللي كان عندها اللي عطاتيها وعطاتني منهم، درت فيه حوايج ديال الداخل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبوباتي، في فيديو جديد مسلسلكم هذيك حياتي، احداث جداد. هنايا جوليا كتشوف التصاور ديالهم القدام هي والسيد محمود. قالت لها دنيا علاش زعما جبتيهم، شنو فكرك فيهم؟ قالت لها التصاور كاملين كنا درناهم فاش كنا كنسافروا، واكثريه فيهم عيد ميلاد ديالي انا والزوج ديالي، وهنا غدا راه عيد ذكرى الزواج ديالنا، داكشي علاش بغيت ندير شي حاجة مختلفة نفرحوا. قالت لها واخا. قالت لها هو صافي انا غدا غنمشيو زعما نمشيو انا والدراري نتعشاو في شي بلاصة ونخليو لك الدار. قالت لها صافي شكرا واخا، تلقاي انت راحتك وتاخدي داكشي اللي بغيتي ديري وتعشاو انت وخيا كيف ما بغيتو. قلت لها صافي شكرا. يانيس كيبان معنا وصل بهار و شي لعند هيستريت. قالت لهم مرحبا بكم. قال لها شكرا بارك الله فيك. بقاو كيهضروا. قالت لها مالك نورها واش تخاصمتي مع ماما؟ قالت لها هي. قالت لها بقي هنايا. قالت لها شكرا. بقاو كيهضروا. قالت لها هادشي كامل راه كيوقع عادي، كيوقع بين الوالدين. قالت لها راه عرفت. وهي تمشي توجد لهم العشاء. قالت لها واش قالت لها هاد البنت زعما راه كتبان ليا ظريفة ودريوشه، واش مشكل؟ قالت لها زعما بيناتهم. وهي تقول لها ديك المرة تمني شكون كانت بهار هي بنتك الحقيقية. بقاو كيهضروا. من بعد قالت لها وهي تسول ديك المرة قالت لها واش كان شي صداع بزاف كبير في الدار؟ قالت لها هي، قالت لها راه تخاصموا بزاف، داكشي علاش خرجت وخلاتهم. الياس كيخاصم على نورها. قال لها علاش اتهمتو ليا بهار مسكينه، نديتو ليها كلشي في حياتها وما خليتو او اتهمتو حتى ولات شفاره. بدا كيخاصم عليهم ويقول ليه نورها فين هي دابا، فين هي؟ قال لها راه كاين عند واحد الصديقة ديالها مشات عندها وكتقرا معاها في الجامعة غتبات عندها. قالت ليه هو صوني عليها. قال لها لا ما غاديش نصوني عليها والتليفون ديالها طافي. قالت لها قول لي صوني عليها. قال لها لا، ويعطيها التليفون قال لها صوني عليها انت اللي بغيتي تصوني عليها. كتصوني عليها ما كتجاوبهاش بهار، بغيت كتصوني ثاني ما كتجاوبهاش. قال لها خلي البنت تكون سعيدة في حياتها، خليوها عطيوها اتساع. قالت لها راه ماشي انا اتهمتها، انا دابا غير بغيت نعرف شكون اللي دا الذهب. بقات كتغوت عليه حتى هي. هنا كتبان معنا هي سيرتو جالسين كيهضروا. قالت لها واش تخاصم عليها بزاف؟ قالت لها هي. قالت لها ايوا صافي خليها باش نمشيو زعما ترتاحوا، هذا خلي داكشي دابا كديري انت تصبي خليتها غدا ونلوحو في الماكينة. قالت لها لا ماشي مشكل. من بعد هنا جاو كيفرشوا وهي تقول لها راه جبتي لعسي هنايا. قالت لها سيري هزي واحد البيجامه راه كاينه تما لبسيها، وهي عطاها لها مشات لبستها. قالت لها جات معاك. بقاو كيضحكوا. هي ميسون جات عند امها. قالت لها دابا حنا شنو غنديرو؟ قالت لها راه بهار ما غاديش تكون هي اللي سرقات الذهب، غير قلبي شكون اللي سرقو، خصنا دابا نعرفو. هو يدخل باها ويقول لها تصالحتوا ما بقاوش بيناتكم مشاكل ولا صافي دابا الموضوع ولا فيه الذهب والفلوس. وبداو كيخاصموا عليها. قالت لها شنو زعما انت، انا كنحاول انني نخرجكم من هادشي كامل ولا كتسنى حتى تهرب ليها لا بهار بالفلوس. وهي تقول لها ما صافي ما بقاش تقولي بهار، بهار ماشي هي اللي هزتهم. وهي تشوف فيها وهي تخليها صافي هي تمشي. قالت لها بدات كتعيط عليها وتلاقى مع سيرين. قالت لها سيرين شوفي راه بهار ما غاديش تهز لك الفلوس، ما غاديش تهز لك عفوا الذهب، بهار ما غاديش ديرها، واخا كاع نشوفها انا كتسرق ما غاديش تسرق. قالت لها يعني انتي، قالت لها شوفي انا راه ما سرقت والو. قالت لها ايوا عقلتي على شي نهار كانوا سرقوا شي حاجة؟ قالت لها شوفي راه انت اللي قلتي لي يلاه نمشيو نسرقوا الذهب عند مول الصيغة، ماشي انا اللي فكرت فيها. قالت لها ايوا صافي دابا راه ماشي تهمتك، انا غير كنضحك معاك. هنايا كتبان معانا هي كتصوني على ميسون. قالت لها متى نتلاقاو؟ قالت لها ميسون انا ما مسالياش دابا، عندي ما يدار، خليها حتى المرة اخرى. وهي وهي جوليسين قالت للبهار يلاه نمشيو صافي، خصنا نمشيو نجمعو حوايجنا، حيت هي سريت مسكينه راه غير الضيفه عند هاد المراة. قالت ليها صافي داكشي اللي غنديرو، وهما يخرجوا تلاقاو مع يسرت. قالت لهم يسرت راه ما غادي حتى شي بلاصة، بقاو هنايا. قالت ليها جوليسين لا راه غنمشي انايا، وقالت لبهار لا انت ما غاديش تمشي، غتبقاي هنايا تلقاي الحل مع والديك. هنا ميسون مشات عند يانيس وقالت لي فينا هي، فينا هي، وبدات كتطلع كتجري مع الدروج. قالت لي فينا هي، قال لها شكون، قال لها بهار، قالت لها بهار فينا هي، قال لها بهار اصلا ما جاتش للدار، بقات في الزنقة. قالت لي بقات في الزنقة، قال لها هي بقات في الزنقة. قال لها بهار ما بغاش يجي عندي للدار. قالت ليه ايوا صافي، قالت ليه مزيان، قلت مزيان، قالت لي يعني ما قالت لك والو؟ قال لها لا ما قالت لي والو، شنو المشكل؟ قالت لي صافي قالت لي واش الا شريتي هذا الشيء؟ قال لي زعما باش تدلي الموضوع، وهي تخرج. قال لها صافي سيري بحالك، وهي تخرج ومشات. نورهان كتصبر مع جات معاها جوليسين، وهي تقول لولدها اسكت ما تقولش لخالتك والو، ما تقولش ليها فين كنا. وهي تدخل سمعتهم وهي تشك فيها، قالت واش هي اللي سرقت لي الذهب. بدات مشات ليها تقلب ليها ال sac ديالها ولقات فيه الفلوس، وهي بدات كتغوت قالت لها جي هنايا انت اللي سرقتي ليا، انت اللي هزيتي ليا الفلوس. قالت ليها اش من فلوس؟ قالت لها انت يعني بعتي الذهب ودابا خديتي بهم فلوس. قالت لي لا انا البارح مشيت للحبس عند راجلي ودرت فيه حوايج ديال الداخل ديالي، داكشي علاش ما بينتهمش. قالت لها فين جاوك هاد الفلوس؟ قالت لها راه سكينة هي اللي عطاتهم ليا. قالت لها كيفاش عطاتهم لك سكينة؟ قالت لها راه حيت هي بعد داك الذهب اللي كنتي عطيتي ليها وعطاتني منهم. قالت لها باش كتفكر فيها. وقالت لها كيفاش زعما سكينة عندها هاد الفلوس كاملين باش تصدق بهم. هنايا بهار كتهضر مع باها، قالت لها لا ربي خير ما تخافش عليا، راه كاينه عند خالتي هيسريت، راه غير غدا فاش غتجي الصديقة ديالي من عندهم راه غنمشي عندها. كيبان معنا السيد محمود كيسني شي وراق مع ولد الدنيا جوليا، وهي تقول لها جوليا عافاك شكرا حيت زعما توقفي معايا وغتمشيو زعما تعشاو برا. وهي تقول لها واش كاين شي حاجة فاش نعاونك؟ قالت لها لا ما كايناش شكرا. بقاو كيهضروا غير غنوجد الغدا صافي. هي تسمع بنتها كتهضر مع باها، قالت لها واش باك باقي في داك الحي؟ قالت لها لا، قالت لها راه با بقى في داك الحي راه خرج من تما. قالت لها ايوا صافي مزيان، قالت لها ايوا صافي دابا الا كنتي غتمشي عندها سيري عنده. هنا نيس كيهضر في التليفون، كيصيرني بهار كيقول لها صيفط لها message، قال لها راه انا راه كنفكر فيك راه ما نسيتكش. وهذا بقى كيهضر معاها، كيصيفط لها يعني كيوصف لها المشاعر ديالو. انا نورهان بغات تصالح مع داك الدري الصغير حيت كانت كتغوت على الام ديالو، وهو يقول لها علاش كتغوتي لي على ماما، وبغات تصالح معاه باي طريقه. قالت لي واش نصاوب لك شي حاجة تاكلها؟ قال لها لا. هو يلقى شي طوينكات حدا البيت ديال الحطب. قالت لي فين لقيتيهم؟ قال لي راه لقيتهم هنايا. وهي تسول جوليسين قالت لها واش ديالك هادو؟ قالت لها لا ديال سكينة. وهي بقات كتفكر في سكينة. من بعد يعني جا عنده واحد من الاعداد ديال بات ميسون، قال لي راه بغيناك تخدم معنا في الشركة. قال لهم لا راه ما بغيتش نخدم باقي في ديك الشركة، انا بغيت نولي محامي مستقل بالذات ديالي، بغيت نكون زعما مستقل. قال لي غير زعما تهضر مع المدير راه غيعطيك زعما داكشي اللي بغيتي. ويقول لها لا ما بغيت والو شكرا. هنا كتبان معنا نورهان جابت الحلوى لسكينه وجابت لها شي تخربيق اخر. قالت لها شنو كديري دابا انت عند هادي، علاش ما جيتيش عندي للدار؟ قالت لها حيت صافي انا دابا خدامين في الدار يعني ما غاديش نجي. وهي تقول لها انت اللي عطيتي الفلوس للكوليسين. قالت لها هي، قالت لها شكون قال لك؟ قالت لها راه هي اللي قالتها ليا. قالت لها تبارك الله عليك، علاش انت فين عندك هاد الفلوس كاملين باش تصدقي بهم ولا تعطيهم للبنات باش يردوهم لك؟ قالت لها ايوا صافي دابا انا عطيتهم ليها. وهي تقول لها واش هاد الطوينكات ديالك؟ قالت لها هي. قالت لي واش كيديروا حدا البيت ديال الحطب؟ قالت لها نورهان قول لي داكشي اللي غتقولي بلا ما تضروا ليا، انا ما غاديش نسرق وما غندير حتى شي حاجة. قالت لها الا كنت اصلا غاشاكه فيا ولا شي حاجة ديني عند البوليس ونمشيو نقول لهم داكشي كامل اللي كاين في قلبنا، كل وحده تقول داكشي اللي مخبيه. وهي تقول لها لا لا اصلا علاش غنشك فيك انت الصديقة ديالي 40 عام هادي. قالت لها وصافي يلاه سير الله يعاونك. وهي تدخل خلاتها. رجعت للدار ولقات واحد الرسالة فيها واحد الهبة، بقات مصدومة وبقات كتفكر شكون اللي دار ليها هكا، وخرجت كتقلب في الزنقة ياك ماشي شي واحد اللي زعما غتلقاه حطها ليها تما ومشى. بقات كتقلب ما بان ليها حتى شي واحد.